السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. هل تساءلت من قبل كيف يتم بناء الهياكل العملاقة تحت الماء، سواء كان في البحار أو الأنهار أو المحيطات؟ فيتزايد عدد سكان الأرض بشكل كبير، والمساحات المؤهلة للتوطين أصبحت أقل، ومن الممكن في المستقبل القريب أن تصبح المدن العائمة والمدن العملاقة تحت الماء حقيقة بالفعل. لكن كيف سيكون المهندسين والخبراء قادرين على فعل ذلك؟ فالبناء فوق الماء أصعب بكثير من البناء فوق الأرض اليابسة والجافة، لكن استطاع الإنسان بالفعل اقتحام تلك المسطحات المائية، وقد تم بناء الكثير من هذه الهياكل العملاقة من قبل. واليوم في هذا الفيديو سنوضح لكم كيف يتم بناء الهياكل العملاقة تحت الماء. قررت ألمانيا في عام 2016 إنشاء أحد منصات الطاقة، حيث قامت بإنشاء مزرعة رياح ضخمة في منطقة مضطربة في بحر الشمال. كانت هذه المنطقة مليئة بالرياح القوية طوال الوقت، فقاموا بنقل المعدات وأجزاء التوربينات للموقع وتركيبها وتثبيتها، ولكن كان من الصعب تثبيت هذه القواعد للتوربينات، فتم تصميم قواعد خاصة بالإضافة لهذه الأنابيب العملاقة الذي يبلغ طول الواحدة منها 85 مترا، وبقطر 8 أمتار، وبوزن 1300 طن. تتكون هذه المزرعة من 47 توربينة تنتج طاقة بمعدل 402 ميجا وات، وهذه الطاقة يمكن أن تغذي 400 ألف منزل بالكهرباء. الجسر الذي تراه الآن ليس كباقي الجسور الأخرى. يقع هذا الجسر في الولايات المتحدة الأمريكية. تم بناؤه عام 2014، وتم اختيار تصميم مبتكر خاص به. تم تقليل عدد الدعامات مع الحفاظ على متانته، فيحتوي على 5 دعامات فقط في الماء. يبلغ طول الجسر 1.5 كيلومترا، وارتفاعه أكثر من 45 مترا، وقد كلف بناؤه الكثير من الدولارات. كيف يتم بناء منصات النفط الضخمة هذه في البحار والمحيطات؟ فهذه أكبر منصة نفط عائمة. بنيت هذه المنصة على مدار 4 سنوات من قبل مئات المهندسين المتخصصين. يبلغ ارتفاع المنصة 29 طابقا، وعرضها يعادل عرض ملعبين كرة قدم، وتزن أكثر من حاملة الطائرات، وقد خطط لها أن تستمر على الأقل 40 عاما. فالمهمة كانت صعبة عندما تم بناؤها، ونظرا للموقع المختار لبناء المنصة عليه، فيقع في منطقة صعبة كثيرا ذات ظروف مناخية سيئة، ويجب غمر قواعد المنصة على عمق 2.5 كيلو تقريبا. يتم عزل الأنابيب أولا جيدا لكي تصمد وتستمر لمدة 40 عاما في وسط المياه المالحة ودرجات الحرارة المختلفة. فاستغرق الأمر عامين لبناء 4 وحدات عملاقة تشكل الجزء العلوي من المنصة، وكان وزن الوحدة الواحدة 10,000 طن، وتم رفعها لوضعها في مكانها إلى ارتفاع 18 مترا. في أحد أكبر الموانئ البحرية تم بناء حاجز الأمواج هذا الذي يشبه الكثير من الأفعى. فلم يبنى هذا الحاجز من أجل هذا المنظر الرائع فقط، بل من أجل حماية الميناء من قوى الطبيعة التي يمكن أن تفتك به. فحركة الشحن به تعادل 29 مليون طن من البضائع سنويا. فيمتد هذا الحاجز على مسافة عدة كيلومترات في البحر، ويحمي السفن والميناء من موجات البحار. تم بناؤه على مراحل مختلفة. أولا وضع تل أرضي، ثم تقوية الحاجز بأساس خرساني، ثم وضع هذه الكتل ذات المنظر الرائع في مكانها. يفكر الكثير في المدن الساحلية، خاصة في طريقة للوقاية من الفيضانات. ففي جزيرة في المملكة المتحدة بدأ الخط الساحلي في الانهيار، وكادت أن تغمر المياه 1800 منزل، فقاموا على الفور ببناء سد للحماية من الفيضانات، واستغرق بناؤه حوالي 6 أشهر على طول الشاطئ الذي يبلغ 650 مترا. تم استيراد 70,000 طنا من الحجارة من النرويج للقيام بذلك، بالإضافة إلى وضع 25,000 طن من الحصى، وكل ذلك لحماية سكان الجزيرة من ارتفاع سطح البحر.
يسمى هذا السد بالسد المؤقت، يتم استخدامه لبناء أكثر الهياكل العملاقة تعقيدا. فعندما تريد بناء هيكل تحت الماء، كيف لك أن تفعل ذلك مع وجود الماء؟ فالمهندسون لا يغوصون تحت الماء وهم يرتدون ملابس الغوص ويحملون معهم الأدوات والآلات في حقيبة الظهر. ففي الحقيقة فإن المهندسين يقومون ببناء أسوار عملاقة في الماء مفرغة من الداخل تسمى كفر ديمس، فيفعلون ذلك بطريقة هندسية احترافية. فهذا الهيكل الضخم يتم بناؤه في الماء، ثم يفرغ من الماء بواسطة المضخات لجعل مساحة العمل جافة تماما وفقا للهندسة الجيوتكنية. وهذا البناء ليس سهلا عند وضع الجدران في الأرض، إذ أنه على المهندسين جعل الهيكل يصمد ضد الفيضانات ولا يتعرض للانهيار عليهم. يحتاج المهندسون إلى القيام بتحليل كامل لمستويات المياه الجوفية وطبقات التربة أولا للتأكد من عدم حدوث تسربات أو ارتفاع مستوى الهيكل في وقت لاحق عندما يبدأ الجميع بالعمل. وبعد ذلك عليهم إنزال الدعامات المتشابكة إلى أرضية الحوض المائي. فأي سوء تقدير أو خطأ في التصميم يمكن أن يؤدي إلى فيضانات وانهيار في منطقة العمل. وتعد تقنية كفر ديمس ليس بديلا رخيص الثمن للبناء تحت الماء، لكنه في الواقع هو الخيار الوحيد لبناء مثل تلك الهياكل الضخمة أسفل سطح الماء. يقع هذا الرصيف في ملبورن ويبلغ طوله 580 مترا. يتمتع هذا الرصيف بأهمية كبيرة في استراليا، حيث كان نقطة انطلاق القوات الأسترالية خلال الحربين العالميتين. إلا أن هذا الهيكل أصبح متدهور إلى حد كبير، فاتخذوا قرار بترميمه على الفور. ولكن ما خطر في بالهم، هل يتحمل هذا الرصيف المعدات الثقيلة المطلوبة لتنفيذ الترميم؟ لذلك تم الاستعانة برافعتين كبيرتان بوزن 300 طن وغواصين محترفين. قام الغواصين بتفكيك العناصر الخشبية ورفعها للسطح، بينما كانت الرافعتين تتعاملان مع القواعد الخرسانية. وبتكلفة 34 مليون دولار تم تجديد رصيف الميناء وأعيد افتتاحه مرة أخرى. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.